وهاد la voix وهاد الموسيقى والرنه الشابة والعيطه الشابة، حاب نسمعها في غنية الاسود مقروني en a cappella please. L'a cappella؟ وعلى دير لي هكا؟ شويه، un petit morceau. شويه. في خاطري، في خاطري وفي خاطر الناس تاع الكاربول. ايه بس يقول لك يمينه صوتها مش مليح. لا لا، على بالنا يقول باللي لك صوتها صوتها غير مليح. في التسجيل وفي الاستوديو. لا، لا. على غالب. بالنا، على بالنا. البارح عييت و j'ai trop parlé، des fois كي نهضر بزاف تروح la voix. معليش، انا نسيو avec plaisir نسمعكم ربي يخليك. مقطع من الاسود مقروني. لا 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 لا. راني ناكوردي. اكيد تاكوردي. اني ناكوردي. الاسود مقروني بالحق يا الاسود مقروني، الاسود مقروني، ما عندي عدي يضيموني بالحقيقة، مقروني فارس ومعمر ومسرجي خالص، وبقيت نقايس في الزين اللي ريته امس. شوف ماذا لابس، محارم عالراس وكابس. الله. والخرس يبقص ومسيس في الزندة تحاسس. الله. الوقت العاكس زينك لاريته في غدامس، هاي صافي قابس، كي نشوفك يتبدل لوني ويا يا يا. الله، برافو عليك، برافو عليك. راكم تشوفوا هذا وراهي عيانه، الله عيانة. يبارك. والله. شوفوا la voix عيانة. كيفاه. والله la voix est grave، ما الفخر من هكذا. لا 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 لا. ان والله شاء الله يعطيك الصحة. نتلاقاكم في مرة اخرى ويكون صوتي مريض مرتاح ونعطيكم a cappella de très belles choses. احنا نقولوا لك الكاربول طوموبيلتك، كاربولتك، الوقت اللي تحبيه مرحبا بك. الله انا كون يسلمك. نصيب كل يوم غير معاك، كي ايه شايفه. خابي يكرهوني. ما يكرهوكش، au contraire نزيدوا نحبوك اكثر واكثر. الله يسلمك يا.